بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا أطفال، كيف أصبحتم؟ معكم السيدة دالا من مدرسة المنزه الخاصة، معلمة القسم التحضيري. كيف حالكم يا أطفال؟ أتمنى أن تكونوا بخير والحمد لله. نستهل صباحنا بدعاء الصباح: أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني. درسنا اليوم يا أطفال هو في الحساب. اليوم يا أطفال سوف نتعرف على عدد جديد. سنراجع معا الأعداد السابقة: 1 وريصة واحدة، 2 وريستان، 3 قريصات، 4 قريصات، 5 قريصات، 6 قريصات. الآن ننتبه هنا، لدينا هذه المجموعة من القريصات. نحسب معا: 1 2 3 4 5 6. أعيد: 1 2 3 4 5 6. المجموعة الثانية أيضا هي مجموعة للقريصات. تحتوي هذه المجموعة على كم من قريصة يا أطفال؟ قريصة واحدة. إذا ضممنا المجموعة الثانية إلى المجموعة الأولى، يعني نجمعها في مجموعة واحدة: 1 2 3 4 5 6، ونضيف المجموعة الثانية 7. أعيد: 1 2 3 4 5 6 7. إذا بضم 6 مع 1 ماذا تعطينا يا أطفال؟ 7. نعيد: 7. نعيد: 7. نعيد العد بواسطة الأصابع: 1 2 3 4 5 6 7. نعيد: 7. نعيد: 7. الآن سنتعرف على العدد 7. طريقة كتابة العدد: سنحتاج إلى خط أفقي ثم مائل نوعا ما يتوسطه خط أفقي، ونكرر الكتابة عدة مرات حتى نكتسب العدد. الآن سوف نقوم بمعرفة الوظيفة الكمية للعدد. إذا لدينا مجموعة من الأزهار، مجموعة من الأزهار، سوف نحسب لنشكل كل مجموعة تحتوي على 7 عناصر. كل مجموعة تحتوي على 7 عناصر. يلا معا: 1 2 3 4 5 6 7. نشكل المجموعة التي تحتوي على 7 عناصر. نتأكد: 1 2 3 4 5 6 7. جيد. الآن نحسب لنشكل المجموعة الثانية: 1 2 3 4 5 6 7. نعيد لكي نتأكد: 1 2 3 4 5 6 7. جيد. إذا تحصلنا على مجموعتين، في كل مجموعة تحتوي على 7 زهرات. وهذه الزهرة الوحيدة هل نضعها في مجموعة؟ لا، لأنها زهرة واحدة. الآن سننتقل إلى تطبيق آخر.
هذا هو الشريط العددي. نقرأه: 1 ثم 2 3 4 5 6 7. إذن الأعداد متتالية، العدد تلو الآخر. 1 2 3 4 5 6 و7. إذن ننتبه، هذه عمارة تحتوي على كم من طابق؟ نحسب: 1 2 3 4 5 6 7. إذن نحن سنلون نوافذ الطابق السابق. نلون نوافذ الطابق السابع. نعيد: 1 2 3 4 5 6 7. نحن طلب منا أن نلون نوافذ الطابق السابع. إذن الحساب يكون من الأسفل إلى الأعلى. قلنا متتالية الأعداد تبدأ ب1، يليه 2، يليه 3 ثم 4 5 6 7. إذن الحساب يكون من الأسفل إلى الأعلى. الآن ننتبه يا أطفال إلى التطبيق الأخير، ومن خلال هذا التطبيق سوف نتعرف على مكونات العدد 7. يعني ما هي الأعداد التي نضمها أي نجمعها لكي تعطينا العدد 7. إذن في الأول راح شفنا 6 نضيف لها 1 تعطيني 7. نلاحظ هنا في هذه المجموعات. إذن المجموعة الأولى هي مجموعة القريصات. كم يوجد من قريصة داخل المجموعة؟ كم يوجد من قريصة داخل المجموعة الأولى؟ قريصتان 2. نكتب 2. كم يوجد من قريصة في المجموعة الثانية؟ كم يوجد من قريصة في المجموعة الثانية؟ 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. الآن ننتبه جيدا يا أطفال. إذن سنضم العدد 2 مع العدد 5. إذن المجموعة الأولى زائد المجموعة الثانية، لأن المجموعة الكبيرة تضم المجموعتين. إذن سنحسب المجموعة الأولى زائد المجموعة الثانية لكي تعطينا المجموع الكلي. 2 1 2 3 4 5 6 7. نعيد: 1 2 3 4 5 6 7. نكتب هنا 7. إذن مكونات العدد 7 يمكن أن تكون 2 زائد 5 تعطيني 7. قلنا 6 زائد 1 تعطيني 7. 2 زائد 5 تعطيني 7. الآن ننتقل إلى المجموعة الثانية. إذن المجموعة الأولى نجد فيها المربعات. نحسب معا: كم يوجد من مربع داخل المجموعة الأولى؟ 1 2 3. نعيد: 1 2 3. أحسنتم. نكتب العدد 3. ننتقل إلى المجموعة الثانية. 1 2 3 4. نعيد: 1 2 3 4. إذن ما هي مكونات العدد 7؟ إذن 3 و4. 3 و4. نحسب:
واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. يلا نعيد للمرة الأخيرة وكرروا معي الحساب. واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. أشكركم يا أطفالي الأعزاء على حسن الإصغاء والانتباه. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.